السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث معلما للناس وهاديا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فأخرج الناس من الظلمات والجهل والغواية إلى النور والهداية. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. طلابي وحبايبي بريف 1، معاكم مستر سيد أحمد، كيمستري وساينس تيتشر. النهارده بإذن الله هنشرح ليسون 1 في يونت 1، بداية ترم جديد عليكم إن شاء الله بإذن الله، يعني يكون جميل ولطيف كده ومعدي كده حلو. الترم التاني أسهل بكتير قوي من الترم الأولاني. الترم الأولاني عارف كان يعني complicated وكان صعب شوية عليكم، بس بإذن الله الترم التاني هيكون أسهل بكتير قوي، وبالذات مع مستر سيد بإذن الله الرحمن الرحيم. نبدأ. بس نشوف الأول الترم عندنا بيتكون من ايه. اول حاجه انت عارف طبعا ان الساينس بيتكون من 5 فروع: كيمستري، بيولوجي، جيولوجي، فيزيكس، وكمان استرونومي اللي هو علم الفلك. طب انت دلوقتي هتاخد ايه في المنهج بتاعك؟ هتاخد اول يونت عندك هي الكيمستري، الكيميكال سبستانس. تاني يونت عندك الانرجي اند ابليكيشنز. تالت يونت بتتكلم عن environment والجينetics، دي بيولوجي. رابع يونت الناتشورال سايكل، ودي جيولوجي اللي هو الووتر سايكل دورة المياه، والريك سايكل اللي هي دورة الصخور. طب نبدأ بقى في الكيميكال سبستانس اللي هي يونت 1 وكمان ليسون 1، ميتالز اند نون ميتالز. طبعا انت عارف وانت خدت الميتالز والنون ميتال. تعال نفكرك سريعا بس. انت عندك دلوقتي ادي البريودك تيبل. البريودك تيبل كان بيتكون عندك من elements. تمام. الاليمنتس دي بتتكون، هي طبعا احنا عارفين انها بتتكون من 4 blocks SBDF، وكمان بتتكون من ايه؟ من types من الاليمنتس دي: metal، ماشي، non metal، وكمان ميتالويد، وكمان اخر حاجة اللي هي النوبل جازز. وطبعا عارفين ان الميتال دي كنا قلنا قبل كده ان الميتال بيكون الاوتر موست الانرجي ليفل بتاعه بينتهي 1 or 2 or 3، النون ميتال 5 or 6 or 7. الميتالويد ملهمش قاعدة ثابتة، بس لخصناهم في بس سي جي اس سب تي. قلنا البي بورون، اس اي سيليكون، جي اي جرمانيوم، اي اس الزرنيخ او ارسنيك، اس بي الانتيموني، تي اي تريليوم. طب نوبل جازز هم عبارة عن جازز، هم مش بيخشوا في اي كيميكال رياكشن طبعا عشان الاوتر موست انرجي ليفل بتاعهم بيكون كومبليت، يعني بيكون مكتمل. طب انت دلوقتي مهم قوي قبل ما نخش بس في الميتال والنون ميتال، لازم تكون عارف انت عندك كام انرجي ليفل. انت الانرجي ليفل اللي عندك 7، 1 2 3 4 5 6 7، كي ال ام ان او بي كيو. الكي احنا قلنا هنا ان هو ده اول مستوى، تاني مستوى، تالت مستوى، رابع انرجي ليفل، 5 انرجي ليفل، وادي 6 وادي 7. فانت عندك دلوقتي 7 انرجي ليفل. وكنا بنعرف الانرجي ليفل بيكونتين على كام الكترونز من الاي ريليشن دي، 2n سكوير اللي هي 2n تربيع. ان دي هي الانرجي نمبر اللي هو ده. يعني دلوقتي ده الكي دي اللي هم رموز او الاختصارات بتاعت الانرجي ليفل، وادي اللي تحت ده هو الانرجي نمبر.
واحنا كنا عايزين نعرف ان هو كل انرجي ليفل بياخد كام الكترونز. يعني هو دلوقتي كل انرجي ليفل بيحتوي او بيقدر يشيل كام الكترونز، ونعرفه من ايه؟ من الريليشن دي اللي هي 2 n سكوير. وطبعا كان الاولاني لو احنا عايزين نجيبه مثلا هتبقى 2، هنشيل ال n وهنحط الانرجي نمبر اللي هو 1 هنا سكوير، هتبقى ايه؟ 1 سكوير ب 2، هتبقى تطلع في الاخر ب 2 الكترونز. التاني نفس الكلام، هتشيل ال n وهتحط ايه؟ الانرجي نمبر اللي هو ال 2 هنا، وطبعا هيبقى هنا 2 سكوير، يعني دلوقتي تبقى 8 الكترونز. طب الام ده بياخد، احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ نفس الكلام، هنشيل ال n وهنحط الانرجي نمبر اللي هو 3، هتبقى هنا 3 سكوير باي 2، هتبقى هنا في الاخر 18. ماشي. طب دلوقتي انت عندك هنا ال n اللي هو 4، برضو بنشيل ال n ونحط مكانها 4، هتبقى 4 سكوير هنا باي 2، هتبقى بكام؟ هنا هتبقى ب 62 الكترونز. وقلنا ان 5 وال 6 وال 7 انرجي ليفل ما بيشيلوش او ما يقدروش يشيلوا اكتر من 32 الكترونز عشان هما بيكونوا نون ستيبل. يعني تخيل مثلا انت عندك دلوقتي شارع زحمه، الشارع اللي انت فيه طبعا هيكون لو زحمه، مثلا نفترض في شارع عندنا اسمه احمد عرابي، الشارع ده لو كان زحمه هي عباره عن ايه؟ هيكون في خناقات كتير، هيكون غير مستقر، مش ستيبل. طب هو دلوقتي مش ستيبل، يعني هيكون في الناس نفسها بتخبط في بعض وهيكون نون ستيبل. نفس الكلام في عندك في الانرجي ليفل. الانرجي ليفل نتخيله مثلا هو ده الشارع اللي عندك، الشارع اللي عندك لو كان فيه الكترونز كتير فهتخبط في بعض فهتكون نون ستيبل. وطبعا الاتومز بتاعتك، الاتوم بتاعتك مش عايزه تكون ايه؟ نون ستيبل، هي عايزه تكون ستيبل. طبعا كل واحد بيكون عايز يكون ستيبل، مش بس الاتوم والله يا عزيزي. فانت دلوقتي عندك عرفت خلاص ازاي نقدر نشوف الالكترونز في الايه؟ في الانرجي ليفل. وكمان كان في حاجه عندك الكترون كونفيجريشن، قلنا ان اول واحد كده اللي هو الكي بيتملي ب 2 الكترونز والباقي 8 للايه؟ للسي. وطبعا شرحناها في الترم الاولاني مش هشرحها تاني. طب انت دلوقتي عندك لو مثلا الصوديوم، الصوديوم لو عملنا الالكترون كونفيجريشن بتاعنا هيبقى هنا 11، هو الالكترون نمبر بتاعه 11. فانا دلوقتي لما اجي اللي هو الاتوميك نمبر، لما تيجي توزعه مثلا تبقى هنا كي ال ام، هتبقى هنا 2 8 1. يعني هو دلوقتي اخره 1، وعارفين ان هو اخره 1 يبقى من ضمن التايب بتاع الاليمنت بتاعه ان هو لو اخره 1 يبقى ميتال، وبعد كده لو هو اخره 2 ميتال، 2 3 ميتال. طب 5 or 6 or 7 هتبقى نون ميتال. وهنا بقى جينا لموضوع الدرس بتاعنا، الميتال والنون ميتال، عايزين نفرق بينهم ونشوف البروبرتيز بتاعتهم. طبعا انت عرفت ان لو اخره 1 او 2 او 3 اللي هو 1 او 2 او 3 هو عرفنا ان هو ميتال. طب انت برضو ما عرفتش الميتال ده يعني ايه؟ يعني بيعمل ايه؟ من هنا هنشوف البروبرتيز بتاعته اللي هي الخواص بتاعته. طبعا لما تشوف مثلا اي واحد، مثلا انت بتشوف الاول نوعه ذكر ولا انثى. طب انت دلوقتي شفت ان هو ذكر، هتشوف اسمه ايه بقى وتعرف عليه. نفس الكلام احنا دلوقتي ميتال نون ميتال، هو احنا عرفنا ان هو خلاص، نقدر دلوقتي بقى نتعرف عليه. طب تعالى بقى نشوف البروبرتيز بتاعت الميتال. البروبرتيز بتاعت الميتال احنا قلنا دلوقتي ان بيكون اللاست انرجي ليفل، ماشي، اللي هو عرفنا ان هو بنسميه برضو الاوتر موست انرجي ليفل. هنا الاوتر موست انرجي ليفل بيكون بيend with 1 or 2 or 3 electrons. زي مثلا هنا الصوديوم اتوم، وعرفنا ان الاتوميك نمبر 11، فجينا عملنا الكترون كونفيجريشن بتاعنا لقيناها اخر 1، فيعتبر اكيد ان هو ده ميتال. طب حلو. طب البروبرتيز بقى بتاعت النون ميتال، قال لي بيكون اللاست انرجي ليفل في الزير اتومز بيend with 5 or 6 or 7 electrons. يعني ايه الكلام ده؟ يعني دلوقتي لو جيت مثلا في اتوم عندك اسمها الكلورين. الكلورين لو جيت مثلا عملت الالكترون كونفيجريشن بتاعها تبقى اول انرجي ليفل اللي هو الكي، وبعد كده ال ام تبقى 2 8 7. هو دلوقتي بينتهي بكام الكترون في الاوتر موست انرجي ليفل؟ 7 الكترون. طب ال 7 الكترون ده معنى كده ان هو ميتال ولا نون ميتال؟ هو يعتبر هنا نون ميتال. طب دلوقتي يا مستر انت قلت ان كلهم بينتهوا 5 or 6 or 7. طب ما انت عندك كده الهيدروجين يعتبر هنا
نون ميتال. طب ليه؟ الهيدروجين ده الاتوميك نمبر بتاعه 1، لما تيجي تعمله الكترون كونفيجريشن هو هتبقى هنا 1. ايه ده؟ مش قلنا لو اخره 1 يبقى ميتال؟ طبعا لا، في الحاله دي يا عزيزي هي حاله شاذه. ليه؟ قال لي ان الهيدروجين ده اخره 1، يا ترى هو هيبقى عامل زي الميتال ده وهيلوس الكترون؟ يعني هو هيفقد الواحد اللي معاه؟ ما يجرؤش. ليه؟ لو فقد الواحد ده يبقى زيرو الكترون. مش فاهم يا مستر. يعني بص يا عزيزي، انت دلوقتي لو انت فقدت بطاقتك فقدت هويتك مثلا، او مثلا انت خلاص انت كل اللي مخليك اتوم هو النمبر ده اللي هو الواحد. انت لو ميتال، لو من ضمن الجماعه دي اللي هي الميتال، فانت مضطر ان انت هتعمل ايه؟ هتلص الالكترون ده. طب انت دلوقتي انا مش عايز الص الالكترون ده، فهتروح بقى انت من ضمن ايه؟ النون ميتال، وهيكون خواصك والبروبرتيز بتاعتك هتكون النون ميتال. طب حلو ماشي. طب انت دلوقتي يا مستر قلت ان الهيدروجين اخره واحد ويعتبر نون ميتال، وفهمنا ليه. الكربون، هو دلوقتي الكربون لما تيجي تشوف الاتوميك نمبر بتاعه هيكون 2 4. لما تيجي توزعه تعمل الكترون كونفيجريشن كي ال. طب ايه ده يا مستر؟ انت قلت هي ايه ده؟ النون ميتال 5 or 6 or 7. جت منين بقى 4 دي وقلت عليها نون ميتال؟ بص يا عزيز، احنا دلوقتي قلنا هنا عشان تكون من ضمن الجماعه دي، فانت عشان خواصك ايه زينا، فانت اكيد ايه مش هتفقد، او يعني البروبرتيز بتاعتك زينا، فهنضمك للجماعه بتاعتنا اللي هي نون ميتال. طب دلوقتي الكربون ده لما جينا شفناه لقيناه ان هو اخره 4. يعني هو لو احنا قلنا على حسب القاعده بتاعتنا ولا هو ميتال ولا هو نون ميتال. طب شوف يا عم البروبرتيز بتاعته، خش جواه كده واعرفه. تعرف الكربون ماشي عشان ما تعرف يعني اعرف. طب عشرته يبقى ايه؟ ما تعرفوش. استنى. تعرف الكربون؟ اعرف. طب عشرته؟ لا، يبقى ما تعرفوش. ازاي الكلام ده؟ يعني انت دلوقتي ما عشرتوش وما شفتش البروبرتيز بتاعته وما شفتش خواصه. ده ما شفتش البروبرتيز بتاعته او خواصه، فانت كده يعتبر ما تعرفوش. طب ازاي؟ قال لك انت لو شفت البروبرتيز بتاعته هتلاقيها شبه النون ميتال، فهو اذا من ضمن النون ميتال. حلو جدا، كده خلصنا اول حاجه. طب دلوقتي تعال نشوف تاني بروبرتيز عندنا، تاني خاصيه. بيقول لك هنا all of them are solids، كلهم solid في الميتال. ماشي. ما عدا مين بقى؟ ما عدا الميركوري. مش فاهم مين الميركوري ده؟ بص يا عزيزي، لما تيجي تقيس الضغط في الصيدليه في جهاز كده اسمه جهاز الضغط. جهاز الضغط لما تروح كده بعد الشر عنك، اي حد اكيد شفته مثلا بيقيس الضغط، فهو بيعمل كده بالبامب، بيفضل يضخ كده عشان يقدر ان الهواء يرفع مين السائل اللي جواه. السائل بقى السيلفر اللي بيطلع ده هو ده الميركوري. ايه ده؟ مش معنى ده ليكويد قلنا ان هو خلاص تبع الميتال والبروبرتيز بتاعته تبع الميتال، ولقيناه مش سوليد، هو لقيناه ليكويد خلاص، فقلنا ان ده كده يعتبر هو الليكويد الوحيد الميتال. تمام؟ يعني كده all of them are solids، كل الميتال solids except mercury element هو يعتبر only liquid metal. اوكي؟ طب تعال نشوف بقى الفيزيكال ستيت بتاعت النون ميتال. قال لك في الفيزيكال ستيت بتاعت النون ميتال هي يعتبر ايه؟ they are either solid or gases، ممكن تكون solid او gases. ماشي حلو. except برومين. قال لك بقى البرومين ده هو يعتبر ال only liquid non metal. فانت عندك دلوقتي two element يعتبر الميتال فيه only element الميتال، ويعتبر مين؟ الميركوري. طب only liquid non metal البرومين. ماشي اوكي. قال لك ان هم عندهم ميتاليك كلاستر او شاين. جيت قلت لك مثلا انت بالنسبه لك السيلفر اللي هي الفضه او الكبر، لو قلت لك مثلا ان دول ميتال ماشي، فهم لو قلت لك مثلا ان هم بيلمعوا ولا لا؟ عندهم كده لمعان ولا لا؟ بيلمعوا. طب حلو، معنى كده ان اي حاجه عندها اللاستر او شايني بتلمع يعتبر كده، او يعني خاصيه من ضمن خواص الميتالز ان هم بيلمعوا، فانا هشك انها ميتال. طب لو هم مش بيلمعوا، لو جيت قلت لك مثلا الكربون ده هو الفحم اللي بنشوي بيه، لو جيت قلت لك الكربون او الفحم اللي بنشوي بيه ده
هو يعتبر زي الكبر او زي مثلا السيلفر او حتى الجولد؟ لا، هما مش زيهم. هو ولا بيلمع ماشي خلاص، يعني هو مش بيلمع. يعني انت دلوقتي شكيت من خلال اللمعان او كده، انت من خلال ايه بصرك انت عرفت ان هو نون ميتال، شكيت ان هو نون ميتال، فقال لك ان هم they do not have luster او اللي هي يعتبر ايه معتم. اسمها ايه؟ معتم، يعني غير لامع، اللي هو الكربون او الجرافيت. اوكي، تعال نشوف بقى البروسيس بتاعتها اللي بعدها. بيقول لك malleable and ductile and firmable. بص بقى، انت دلوقتي اختك او اخوك او اكيد مثلا حد من ايه من قرايبك اتجوزوا، فهو قبل ما يتجوزوا لازم يروح عند الراجل الجوهرجي يشوفوا الخاتم او الايه الحلقه او حتى السلسله اللي هم هيلبسوها. طب يا ترى الراجل اللي هو الجوهرجي ده لقى الحلقه نفسه كده في الارض زي ما هو، او حتى اشتراه زي ما هو؟ لا، اكيد اتصنع. طب اتصنع ازاي؟ اتصنع يا عزيزي، هو اول حاجه اتحطوه كده في حاجه اسمها مسبك. المسبك ده بيكون هم سخنوه لدرجه كبيره جدا، خلاها ليكويد، يعني هم عملوا له عمليه ميلتنج. لما عملوا له عمليه ميلتنج بقى اصبح ان هو ممكن اقدر احطه في قالب. القالب ده اقدر اشكله بقى بعد كده، يعني لو عرضته لدرجه حراره معينه اقدر اشكله واقدر اتنيه واقدر ان انا اخليه اي شكل انا عايزه. يعني معنى كده ان هو ميلبل دكتايل وكمان فورمابل، يعني هو قابل للطرق والسحب والثني والتشكيل كمان. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ممكن مثلا عن طريق ان هو برضو نفس الكلام التمبريتشر بتاعتي، ان انا ازودها، اخليه بقى ان هو يطول، مثلا اشكله، اخليه مثلا اعمل له خاتم جديد، ان مثلا اعصره او اعمل له ميلتنج مش بعد ما اعمل له ليكويد، يعني اقدر اخليه اي شكل انا عايزه. حلو. وعندك مثال برضو كده زي مين؟ زي الباب الحديد اللي هو عند بيتكم اللي انت بتشوفه. الباب الحديد ده هو يعتبر هو الايرون نفسه او الحديد يعتبر ميتال. ليه؟ عشان هو كان مينبل ودكتايل اند فورمابل. يعني هو انت دلوقتي خلاص انت عرفت تتنيه وعرفت تقدر ان انت ايه تطوله او تشكله، معنى كده ان هو ميتال. طب نيجي بقى نشوف النون ميتال. النون ميتال هو دلوقتي بص كده not malleable or ductile، هي بتكون brittle. يعني الكلام ده لو جيت مثلا الكربون اللي احنا شرحنا عليها اول مثال، الكربون اللي هو الفحم، لو جيت مثلا رحت شويت بقى ايه عن ساعة رمضان كده، كل سنة طيبين، رمضان قرب، ساعة رمضان قلت بقى ايه ان انت مثلا تروح تشوي فراخ عند الراجل، او مثلا تجيب فرخة مشوية من عند الراجل اللي تحت بيتكم او الراجل اللي جنبكم. فانت دلوقتي لما تيجي تشوفه مثلا ممكن ايه يكون بيشويها على الفحم. طب هو بيشويها على الفحم، يا ترى الفحم لما يجي يسخن كده واجي اولع فيه، يا ترى ممكن اشكله لاي اشكال تانية؟ رد كده. طبعا لا. معنى كده ان هو not malleable or flammable، يعني هي مش دكتايل، مش سهل ان انا اقدر اعمله كده. وطبيعي هو يعتبر كده انهم ميتال كلهم هم مش malleable ولا دكتايل، يعتبر brittle، زي بقى السلفر اللي هو الكبريت. حلو. نيجي بروبرتي بعدها good conductors of heat، بيكون thermal conductors. مش فاهم يعني ايه؟ تعال بقى اديك مثال حلو. ماشي، انت دلوقتي راجل او بنوته او شاب كده ايه صغير، انت رحت مثلا ايه تشوف ماما عامله اكل ايه النهارده، وانت بتشوف ماما عامله اكل ايه النهارده، فانت جيت تمسك الحله بايدك. طبعا اول ما تيجي تمسك الحله بايدك ماما تقول لك حاسب سخنه. ليه سخنه؟ عشان يعتبر هي سيرمال، يعني يعتبر هي كوندكتور كويس جدا او جود كوندكتور للهيت، موصل جيد للحراره. يعني هي دلوقتي بتاخد الحراره من الايه من البوتاجاز بتاعنا عشان توصله للاكل فيستوي. طب حلو. طب مثلا جيت قلت لك هات مثلا الوود، الخشب، جيت قلت لك مثلا اي حاجه نون ميتال، جيت قلت لك اي حاجه من الحاجات دي، قلت لك مثلا حطها على النار شويه، يا ترى هيكون جود كوندكتورز للهيت زي الحلقه او الستانلس ستيل او الايرون او حتى السيلفر كبر جولد، اي حاجه من الحاجات دي؟ طبعا لا. حلو. طب هم جود كوندكتورز للهيت بس؟ لا، هم جود كوندكتور لحاجتين، للهيت وكمان الالكتريس الكهرباء. مش فاهم؟ احنا دلوقتي لما نيجي نعمل اي سلك زي مثلا السلك ده اللي احنا بنصور بيه نشوف بيه، السلك ده يعتبر هو معمول من جوه من ايه؟ من كبر. طب ليه معمول من كبر؟
قال لي عشان الكبر ده بيقدر يوصل او يقدر يكوندكت الالكتريستي بشكل كويس جدا، وكمان تشيب يعني رخيص، نقدر بقى نشكله خلاص بقى دكتايل ومينيبل، نقدر نشكله اي شكل احنا عايزينه. طب حلو، نيجي الناحيه التانيه النون ميتال. احنا قلنا ان هو نوت ميليبل ولا حتى دكتايل، وكمان هي مش جود كوندكتور للهيت، فاكيد هي مش جود كوندكتور للالكتريسيتي. تمام. طب ما عدا مين بقى؟ ما عدا الجرافيت. مين الجرافيت ده؟ اللي هو الكربون. قال لك الجرافيت ده اللي هو معمول في دراي سيلز. مين الدراي سيلز؟ الدراي سيلز دي اللي هي حجرة الريموت. حجرة الريموت دلوقتي لما تيجي تشتري من عند راجل حجرة الريموت، او لما تيجي تفتح الريموت كده هتلاقي حجر كده. الحجر ده لو قسمته نصين هتلاقي فيه ماتر كده او مادة كده جواه بلاك سودا. ايه المطر دي؟ هي دي الجرافيت. الجرافيت ده اللي هو الكربون. الكربون نفسه هو يعتبر جود كوندكتور للالكتريسيتي وكمان للهيت. يعني انت دلوقتي ليه الراجل بيشوي الفراخ من الفحم؟ عشان هو يعتبر جود كوندكتور للهيت. اوكي. كمان احنا قلنا بنستخدمها فين؟ في الدراي سيل. ماشي. طب يا مستر اقدر اعمل كومبريشن بين الميلتنج بوينت اللي هي ميتال والنون ميتال؟ يعني تقدر تعملي مقارنه كده بين درجه انصهار الاثنين؟ حلو. ايوه طبعا. احنا قلنا الترم اللي فات او السمستر اللي فات احنا قلنا الميلتنج بوينت للميتالز عباره عن ايه؟ هاي، عاليه. طب النون ميتال لو، واطيه. مش فاهم يعني. انا دلوقتي ميلتنج بوينت، هي ايه ميلتنج بوينت اساسا عشان بس تكون عارف؟ انت دلوقتي عندك هنا حاجه سوليد. السوليد ده عشان يقدر يتحول لليكويد، تمام، لازم يكون عنده كده، ماشي. يعني انا دلوقتي تعمل له عمليه ميلتنج. الميلتنج عشان تقدر تحول السوليد لليكويد بتعمل له عمليه ايه؟ ميلتنج. الميلتنج هنا عشان السوليد اللي هي الميتال، عشان تقدر الميتال دي تتحول لليكويد فهي محتاجه تمبريتشر كبيره، محتاجه درجه حراره كبيره. طب النون ميتال نفسها، النون ميتال عشان تقدر تتحول لليكويد اهي، هي مش محتاجه درجه حراره ايه؟ كبيره. فعرفنا كده الميلتنج بوينت بتاعه السوليد، ماشي، الميتال عشان تقدر تتحول ليكويد هاي، لكن الميلتنج بوينت بتاعه النون ميتال للسوليد عشان يقدر يتحول لليكويد عباره عن هي لو. ماشي. دايمين اديني اكزامبلز كده يا مستر. هنا زي الصوديوم ميتال، الكوبر ميتال، الزنك ميتال، السيلفر ميتال، حتى الايرون ميتال. طب ميلتنج بوينت بتاعت او الاكزامبلز على النون ميتال زي كربون، السلفر، فوسفورس، او برومين او ايودين. لو جيت خدت بالك هنا عندنا جراف، الجراف دي مش مطالب عليك بحفظها. الجراف دي بيقول لك هنا التمبريتشر بالسيليزيوس. التمبريتشر هنا بص كده، الاخضر ده ماشي ده ايودين هو هنا، والسلفر. الايودين والسلفر هنا بص كده لو خدت بالك، الايودين اهو والسلفر اهو. الايودين والسلفر دول يعتبروا نون ميتالز. لو جيت شفت بقى الميلتنج بوينت بتاعتهم بص اقل من 250. طب لو شفت بقى الميلتنج بوينت بتاعت الكبر او الايرون، بص انت عندك هنا 1000 تمبريتشر اهو سيليزيوس بتاعت الكبر، والكبر ده يعتبر منين؟ من الميتال، برافو. والايرون يعتبر برضه من الميتال اهو. فين الايرون؟ اهو. طب انت دلوقتي عندك هنا الكبر والايرون يعتبروا ميتال، فاذا هما الميلتنج بوينت بتاعتهم كبيره، اكبر من مين؟ اكبر بكتير قوي من النون ميتال. لحد دلوقتي كويس، خلصنا الكونفرجن بين الميتال والنون ميتال. تعال نشوف. بيقول لك هنا وات هابن وين with explanation، يعني مع التفسير. ايه اللي يحصل لما مع التفسير؟ بيقول لك hammering a piece of sulfur. يعني ايه hammering دي؟ يعني انت هتجيب مثلا هامر وشاكوش او شاكوش، ماشي، وتقعد تدق كده على ايه؟ على جزء مثلا من سلفر. لو خدت بالك بص كده، السلفر احنا قلنا عليه ان هو نون ميتال، وقلنا ان النون ميتال يعتبر ان هما نوت ميليبل اور دكتايل، يعني هما مش قابلين ولا للطرق اللي هو الهامرنج ولا حتى دكتايل، ما عندهمش ليونه. حلو. طب انت دلوقتي معنى كده ان السلفر بتاعك هيحصل له ان هو الكومبارز او ان هو يتكسر. حلو. عشان هو ماله بريتل دي اللي هي هش، عشان هو ايه؟ هش. The piece of sulfur crumbles easily because sulfur is brittle non-metal اللي هو not malleable. ماشي. طب في برضو هنا امثله تانية. give reason. بيقول لك هنا give reason a piece of copper can be easily shaped into various forms. الكبر ممكن،
ماشي، ان انا اقدر اشكله لاشكال كتيره. ليه بقى؟ الكبر ده لو جيت فكرت ايه ده ميتال، والميتال هو عباره عن هو ملابل، كمان دكتايل، وكمان فورمابل، يعني اقدر اشكلها. ماشي. يعني دلوقتي بيقول لك هنا اقول له بقى هنا الكبر ذا ميتال اند اسمبل دكتايل اند فورمابل، نفس الكلام اللي احنا قلناه. بيقول لك هنا ليه الجرافيت used in manufacture of dry cell despite being a non-metal. يعني ليه الجرافيت اللي هو الكربون بيستخدم او في manufacturing اللي هي التصنيع الدراي سيلز اللي هي حجرات الريموت او اللي هي الخلايا الجافه. ماشي. بالرغم ان هو نون ميتال، احنا قلنا النون ميتال هم باد كوندكتورز للهيت وكمان باد كوندكتورز للالكتريستي. طب ليه بقى بصنع الجرافيت ده بالدراي سيل؟ فاقول له ان الجرافيت زي مستر سيد قال لي ان الجرافيت ده يعتبر ماله، يعتبر ان هو جود كوندكتورز للهيت والالكتريستي. معنى كده ان هو اقول له الجرافيت ده ان اذا اونلي جود الكتريكال كوندكتور نون ميتال، هو الوحيد اللي هو الكتريكال كوندكتور كويس او موصل جيد للكهرباء في النون ميتالز. حلو كويس. بيقول لك هنا tone electrical circuit electric bulb lights up when the end X and Y are connected with each of the following substance. يعني انا دلوقتي عندي هنا electric circuit، يعني عندي دائرة كهربائية، الدائرة دي فيها ايه؟ electrical bulb اللي هي لمبة، في هنا باتري، تمام، وكمان هنا في كبر واير. الكبر واير ليه عملت الواير ده من الكبر؟ طبعا عشان هو ميتال، والميتال دي مالها هو جود كوندكتورز لمين؟ الاثنين زي ما احنا قلنا، الهيت والالكتريسيتي، وهنا بالذات الالكتريسيتي. حلو. انا دلوقتي ايه من دول اكس والواي، تمام، من دول لو انا وصلتهم ببعض هيخلوا الكتريك بلب ده ينور. ماشي. بس قال لي هنا حاجه مهمه قوي، اكسبت لو خدت بالك ان الزنك ميتال، سيلفر ميتال، الجرافيت نون ميتال بس ماله بيجود كوندكتور الكتريستي. طب الفوسفورس ده هو الوحيد النون ميتال، والنون ميتال اساسا كلها ما عدا الجرافيت هم باد كوندكتورز للالكتريستي. حلو. يعني دي الانسر بتاعنا هي لتر سي. اللي بعده لو خدت بالك السؤال اللي بعده بيقول لك هنا تيبل بيلو تشوز properties of four elements، بيقول لك في هنا خواص ل 4 elements which is the following represent some of this element. ماشي. تعال بقى نشوف الاليمنتس نفسها وبعد كده نشوف مين يطبق على مين. بيقول لك هنا زد، الزد ده هو ليكويد، اوكي، جود كوندكتورز. ايه ده؟ جود كوندكتور ده ميتال. طب مين الميتال الوحيد اللي ليكويد؟ ايه ده يا مستر؟ انت قلت لي الميركوري اتش جي. اوكي، يعني كده زد دي هتبقى ايه؟ ميركوري. عارف شايفين ولا لا؟ ثواني اهي. يعني كده لتر زد ميركوري. طب واي قال لك ان هو جاز باد كوندكتور كارلس. باد كوندكتور مين؟ باد كوندكتور نون ميتال. نون ميتال ايه ده؟ نون ميتال هم نون ميتال سوليد وجازز. ماشي. طب تعالى نشوف، مادام هنا نون ميتال فهو نشك مثلا في الهيدروجين او الاكسجين. ماشي. طب مثلا قلت ده اللي هو الايه؟ الواي H2 والO2. الاكس قال لك ان هي سوليد جود كوندكتور بلاك. ايه ده؟ بلاك. تعال بقى نشوف هنا، قال لك ان اكس دي كربون ولا سلفر؟ لا، هو السلفر مش جود كوندكتور، فاكيد اكس دي هي مين؟ هي كربون. تمام. لو جيت قلت لك هنا الدبليو سوليد باد كوندكتور، كمان مش باين الكتابه، المهم سوليد وباد كوندكتور. ماشي. سوليد وكمان باد كوندكتور. لو هنا دلوقتي قلنا الدبليو سلفر ولا كربون، فممكن ايه؟ الدبليو دي نشك في مين؟ في السلفر. طب تعال بقى نشوف دبليو سلفر واي هيدروجين
زد برومين طبعا غلط. زد ميركوري، فهي دي صح ودي صح. ماشي. طب دبليو كربون، لا فدي غلط، فاكيد دي هي الايه اللي صح. اكس كربون، ايوه. واي اكسجين، واي اهي ممكن تكون هيدروجين او اكسجين، صح. زد ميركوري طبعا صح، فهتبقى الانسر بتاعنا هي لتر سي. وبكده يا شباب نكون خلصنا بارت 1 من ليسون 1. ان شاء الله استنونا في بارت 2، هتلاقي اللينك الفيديو بتاع بارت 2 في الوصف الديسكريبشن. يلا توفيق، متنسوش تعملوا لايك كومنت شير سبسكرايب.